المكونات ديالها والوقر ديالهم على الصحه ديال الانسان، انا ذاك عاد فكرت انني نخارط في انني نكون عضو في الدي اكس ان. وحسين الدكتور حسين ماشي بالسهل ان الواحد يجبدو لعنده. قلت ان الدكتور حسين ماشي بالسهل الواحد يجرو لعنده، فلم يعني اخطو هذه الخطوه هذه حتى خديت واحد المجموعه ديال المكونات ديال دي اكس ان، وبديت بالكانوديرما. ولما شديت الكانوديرما ودخلت فيها في بحوث معمقه، وجدت بانها كتحمل اسرار اللي ممكن تفاعل بواحد الشكل ايجابي على الصحه ديال الانسان. فلما خدمت على الكانوديرما، ولما انتقلت بعد ذلك الى لاسبيرولين، وخاصه ان السبيرولين كانت لها علاقه وطيده بحكم انني خدمت عليها في المختبر. ثم لما مشيت مع المورينزي، يعني العصير ديال المورينزي، ولما خدمت على الكورديسيبس، ولما خدمت على كذلك اليونسمان، هذا الخماسي، بمجرد انه اعطيت له وقت كافي عرفت بانه ممكن يخلص الصحه او اللي يخلص الجسم من واحد المجموعه ديال المشاكل. وممكن من خلاله، فقط من خلال هذه المكونات هذو، ممكن ان الانسان يسترجع الصحه ديالو والعافيه ديالو بواحد الشكل كبير وكبير جدا. اما المكملات الاخرى ستكون لها فوائد خاصه، لكن بالنسبه للمريض او للانسان اللي عادي، هذا الخماسي يقدر يبدا به ويلقى فيه فوائد جد مهمه بالنسبه للصحه ديالو. اما لما غتجي المسائل فيها شيئا من التخصصات، فان شاء الله بمجرد ما غتدخل المركز كل ماده غادي نعطي لو ديتاي عليها، وغنخلي ان المغاربه كلهم يستافدوا من المكونات ديالها والكيفيه الاستعمال ديالها، باش نوصلوا في الاخير الى انه الصحه لا يجب ان تكون بين يدي واحد الشخص اللي غيبقى يعني يدير معايا المفاوضات عليها. الصحه بما انها ديالتي، خصني نعرف كيفاش نتعامل معها وكيفاش نصححها وكيفاش نرجعها للوضع الطبيعي ديالها. وهذه المساله هذه ماشي ما خصش يكون فيها شيء ديال اللعب. خص كل واحد فينا، كما قلت ودائما غادي نقولها، كل واحد يعرف شنو هي الصحه ديالو، وكل واحد شنو يعرف اشنو خاص الصحه ديالو، وكل واحد يعرف كيفاش يعاود يتمتع بالصحه ديالو. لاننا خلقنا لان نعبد الله الى ان ياتي ملك الموت. خلقنا ان نعبد الله الى ان ياتينا ملك الموت، وخلقنا الا نكون مرضى. وباش ما نكونش مريض خصني نكون انا نعرف كيفاش نصحح الذات ديالي، وانا كيفاش نصحح الصحه ديالي، وانا كيفاش نرجع العافيه الى ديالي باش نفيق الفجر ديالي ونفيق ونصلي الظهر ديالي والعصر ديالي والمغرب ديالي والعشاء ديالي بدون ان اعاني من وعكه من وعكات الصحه. ونلقى الله وهو راض عليا. والسلام عليكم ورحمه الله.